Et les amis, on se retrouve aujourd'hui pour un nouveau vlog. Ou un vlog matal. Et ce sera pas un vlog qui m'a l'air ce sera pas un vlog qui m'a l'air, c'est un vlog nocturne golo où les radis nous faire aussi ma routine du soir en même temps. En fait, c'est dimanche. Dimanche vraiment une routine que je respecte à la lettre. Mais quand j'essaie de bosser un tout petit peu réel باش نتسمى راني j'étais productive. صراحة comme صراحة je me repose, je regarde des films, je me consacre des trucs personnels et tout. Ou اليوم صراحة j'allais pas vlogger mais جاتني واحد الفرصة en fait. نفسر لكم انايا سي مون بروميير رمضان اللي غادي ندوزو في فاس. كنت ديما مي رمضان كندوزهم في مراكش. وفي مراكش واحد القاعده هي كل رمضان هكا اون فوا باغ سيمين ولا دو فوا باغ سيمين كنفطروا في شي قنت برا الدار، ان ريستورون ان اوتيل، سورتو لي زوتيل. حدا في مراكش كنت انا بزاف كناخذ لي ديل من هميزات بوان ام ا. ميم هذا سي ان بون بلان بور فو سي فو ريغاردي لا فيديو. كاينين حتى سور كازا اكسترا. شحال من رانيت كنا فطرنا في كازا اي كنت كناخذ دي ديال من تما كسوا في سوفيتيل ولا في دي ريستورون دو تري بو ريستورون دو تري بو اوتيل اكسترا. كيتقام الفطور بديك 200 حتى 300 درهم. لي بري فاري في هاد لا مارج هادي تاع لي بري. بلاتي غادي نحط التليفون باسكو فريمون يدي ضراتني. جو ديزي مارش تاع لي بري كتكون هي هادي. كنا كناخذوا لو ديل كنمشيو نفطروا برا. جو فوزي افيك مي زامي لا فامي. صراحه سي ان تري بون تروك اللي كيخليكم تخرجوا من لا روتين وكتحسوا داك لاسبي فيستيف تاع رمضان. و فيو كو هاد العام هو اول عام اللي كندوز في فاس وصراحه هنايا اون كوني با بوكو دادريس وانا براسي جو كوني با بوكو دادريس هنايا في فاس. طحت على لو ديل تاع لو ساغاي كي ان تري بيل اوتيل 5 étoiles هنايا في فاس. سي لو ميور توت لي مانيير نبدو بور موا سي لو ميور. و سي ان اوتيل تري ريبوتي اللي كيديروا الفطور بوفي. دونك لو بري باش الناس اللي غيسولوني il est à 360 dirhams, 180 dirhams pour les enfants. راك تقدروا تدخلوا تكتبوا غير ساغاي فاس في جوجل يخرج لكم. Je ne sais pas si c'est un bon plan là parce que مازال j'ai jamais testé وما عمري كليت عندهم وما عمري تقهويت عندهم. ça va être la première fois. donc قلت ضروري خصني نديكم معايا باش تكتشفوا تعيشوا معايا هاد الاكسبيريونس. شو c'est un bon plan là يقدر يعجبني الحال و جو ريكوموند. نتوما الا كيعجبكم هكا تخرجوا في رمضان اكسترا سو سخي زعما اون تري بيل اوكازيون. و حتى هكا الا بغيتو تخرجوا اون فامي تبدلوا من الفطور في الدار وهذا فريمون صراحه كدوز فريمون زوينه. دونك فوالا قلت غادي نديكم معايا. و فيو كو سي ان اوتيل وهذا الناس كيمشيو كوميم شويه بريباري اي تو. قلت جو فو مونطري انا كومون جو مو بريبار باش كيكون عندي هكا ان ايفينمون ولا اون سورتي امبورطونط اولا خصني نمشي نتلاقى بشي واحد كيلكان دامبورطون ما كيخصنيش نخرج بحال هكا صفراء وحالتي حاله ولي سيرن اي تو. نوريكم كيفاش جو مو بريبار كيفاش جو مو ماكي انتر غيمي مي سون باريتر فورسيمون ماكيي. راكم عارفين رمضان ما خصناش نتماكياو مكروه ماشي حرام غير مكروه. مي فوالا فيو كو انا عندي اليوم خريجه مهمه غادي نوريكم كومون جو في فير باش بور مي بريباري. نوريكم اوسي كاسكو جي ديسيدي دو بورتي. alors je me suis dit soit غادي نمشي vers une لبسه هكا تراديسيونيل اي تو. بات لو بتي كيمونو اللي وريتكم داك النهار اللي جاي من عند هدى داهري وراني حطيت لكم لو لين ديال سا باج ان بار دانفو. elle fait des trucs génial وهي اللي كانت دارت لي في ديك الجليليبه اللي عجبتكم داك النهار. هي اللي كانت دارت لي هاد الجليليبه هادي اللي عقلتو عليها. دونك قلت سوا غادي لبسات لو كيمونو افيك ان تروك نوار من التحت و دي طالون سوا j'ai opté pour quelque chose de plus casual mais en restant quand même dans quelque chose de classe. هاد لو كيمونو هذاك جي reçu من مون بيكيني. sachez que le site mon bikini الا مازال ما كنتوش كتعرفوا est un site qui vend des maillots etc. ولكن كيفون اوسي هاد لو جور دو كيمونو هذا اللي كيجي طويل فريمون حتى لتحت avec un jean un débardeur blanc des talons. زعما ça fait vraiment casual وكيعطي فريمون واحد النغيزه زوينه للبسه. مي صراحه ما عرفتش جو بونش بلوس sur quelque chose de traditionnel vu que صراحه ما عرفتش نشوف اخرين شنو كيلبسوا وتنغلبس بحالهم وصافي. دونك فوالا صراحه ما بقى والو باش نمشي نفطر. غادي نبداو نتوجدوا. دونك جو فوز اي مي لا كاميرا كوم سا يكون محطوطه في السوبور. ديجي جمع شعري بهاد لو بتي بوندو ترو كيوت كو جيم بوكو. نرطب الوجه ديالي بما كريم كو جيم دامور كو جو سي ديما كنوريكم لا ميم. هي دي ديابيوراج سي اون كريم هيدراتونت اكليرسيسونت اللي كتعاوني بزاف مع لي سيكاتريس. دونك وي ما بو تحسنات بزاف مي باقيين فيها كوميم كلكو سيكاتريس اللي صراحه راه غادي تيمشيو زعما تري ساتيسفيت دو تريتمون. و الا بغيتو تعرفوا شنو كندير بوجهي لا فيديو اون كيسيون كاينه اون بار دانفو. سيروا لا بار دانفو جيسبر ما نكونش نسيت ما نحطها لكم. مي دو توت لي مانيير راه كاينه سور لا شين. دونك سباغ صراحه ندير غير كوريكتور ملي كنشوفو بلي تقاده وتفكرتو بلي تقاده. دونك غادي نجي ناخذ لاكور بارفي ديال لوريال اللي خديت من عند لو ماغازان ايرا اللي كاين هنايا في فاس.
Donc voilà, c'est un très très bon fond de teint. Il n'est pas adapté à tout le monde. الناس اللي عزيزة عليهم لا كوفرونس هذا راه ما يصلحش ليكم parce qu'il est léger. زعما بحال CC crème صراحة, mais il est vraiment bien, il unifie la peau pile ce qu'il faut. دابا غادي نجي ناخذ لا بودر ديال جولدن روز وخديت هذه بالضبط حيت هذه elle est très bien, elle donne un fini ماشي totalement mat, elle donne un fini qui velouté, هي الماتيفي ولكن ما كيبانش داكشي مات. كتثبت المكياج ونيسو بحال واحد لو فيني ساتيني تري جولي سور لا بو, كتعطي فريمون ما كيبانش بلي راكم دايرين بتاتا لا بودر. دوك فوالا غير في البلايص اللي محتاجين. و هدا بيوتي عندهم هنايا عندها ان ايلايتر كريم, دونك غادي نجي ناخذ لايلايتر كريم بلي بونج ديالي بحال هكا, وغادي نجي نطابوطي غير شويه في المناطق هادو اللي بغيتو يبان فيهم اللمعان بحال زعما ماي سكين از جلوي زعما ناتوريلمون. Donc voilà, غير هنايا نتوما كتشوفوا كيعطي لي في ايبر ناتوريل. غادي نجي ندير مون بوم ا ليفر ديال ايلو بودي لو كوكو ريش كو جيم بوكو, انا نحب هذا الفون تان احسن بوم ا ليفر تيستي حيتي كامله احسن من كارمكس. دابا غادي نجي ندير زقات الماسكارا غير باش نحل عينيا شويه باسكو كيبانو فريمون طايحين ناعسين. سي نورمال, سي لا فاتيغ. لو جولدن روز بانوراميك لاشز مون بريفيري, مون كو دو كور, لو غرال تاع لي ماسكارا, احسن ماسكارا تيستيت وراكم عارفين شحال تاع لي ماسكارا انا جو تيست سواء في لي مارك لينا في المغرب في لي مارك لينا في الخارج, من سي با موا من ايسانس حتى ديور شانيل اكسترا. هذا لو ميور وحق الله وزعما جو سوي با بايي بار لا مارك. سيرت جو لي ريسو غراتويتمون من عندي نابيل اتولي, جو لدي طول طا عادي نورمال, غير هو راه كاع لي ماسكارا اللي عندي جو لي زي ريسو غراتويتمون, ما شريت حتى شي واحد منهم. هذا طوب. مع الصراحه جاني راسي مازال كنبان صفرا, اش بان ليكم بقى نزيد شويه تاع الروج على لير زعما غير شويه غير بور كولوري واحد شي شويه باش كيبان فمي بيض. دونك غادي خديت هذا تاع فينتي بيوتي, لا كولور هي هادشي ماتموازيل سبانكت سا ماروني اللي هو شويه مغلوق, ولكن غادي نجي غير ندير ليه هكا. غادي نجي ندير هاد لو فيكساتور هذا ديال ماك, تعجبني بزاف باسكو كيعطي دو غلو للوجه. دونك كيما كتشوفوا جو مي لا دوز كيعطي هكا ان افي دوي. المهم دابا راه نتكلم معكم لي فاز نورمال. دونك شعري الصراحه جي با دو طول طون انني عاد نكادو يلي تو بلا باسكو صايتو هادي يومين وشعري بغيت ينزل. جيسبر غير فاش ندير الطالينو ما يبقاش هكا ديما نازل, جيسبر يكون فيه كوميم كلكو ويفز. دونك غادي دابا نوض نلبس حويجاتي. شحال الساعه؟ ولي ما بقى والو, نوض نلبس. بون جو سوي بريت وجدت راسي فريمون هكا فيت في نوريكم دي اوتفيت اوف ذا داي. الوغ بور مون اوتفيت جي شوازي دو بورتي هكا un débardeur que je me rappelle vraiment plus de ce genre de débardeur, c'est ma set, mais voilà, un débardeur en dentelle façon nuisette avec un pantalon cigarette noir, des talons haka noirs André, pantalon cigarette Zara, hada Zara aussi. Et la pièce maîtresse, il y a le joli kimono ou la mini kaftan, je sais pas juste trop beau من عند هدى دهري, une créatrice Instagram. هي اللي صايبات لي ديك جلي بالفيرو اللي شفتوني لابسه داك النهار. شوفوا عفاكم لي ديتاي. لا كولور بلو روا سي اون كولور مانيفيك جو تروف اللي ماشي بزاف الناس كيزعموا عليها. دونك فوالا ايديال بور رمضان هكا في الاعياد اي تو. انا جبتها ليا مع واحد المجدول وصراحه درتو, لكن فاش درت المجدول جاني تخو بحال غدا لشي عيد ولا شي حاجه وانا غادا غير نفطر برا. دوكو فوالا لا توش تراديسيونيل هاهي مديوره. جي اكسسواريزي ما تونو, درت دي بوكل هكا ارجونتي اون اور, دات ما باغ ما مونطر, دي براسلي هنايا و ريدي تو جو. بقى لي غير لو بارفان وصراحه كنفكر واش نديرو ولا لا.
لكم باسكو الحساسيه عاوتاني شداتني بقيت كنحكي داكشي علاش كاع الماسكارا نزل. دخلت للدار غادي ندخل ندوش ونوريكم روتين دو سوار وما روتين ديال الوجه كندير باسكو اليوم فريمون بغيت ندير ان سوان انتنسيف في الوجه ديالي. ميم جو سوي با دو تو كريديبل اون بارلون كوم سا مي بون نوريكم لي ماسك اللي كندير اكسيتيرا و ابخي ندير لكم ان ديبريف على الفطور. مي اون غرو سيتي دونك هنا دوشت ودخلت دوشت حتى المونشيان اجي هنا راه كي درتي لعب. دونك بزاف منكم كتقولوا لي sur انستغرام نقول لكم شنو كندير مي شفو شنو كندير اش من جلد واش من هذا اش من هذا. دي فوا تنجاوب دي فوا صراحه كنسى دي فوا كنحط لا ستوري كتمشي ماشي بزاف ديال الناس كيشوفوها. دونك جي ديسيدي نبارطاجي معكم هنايا في لا فيديو ما روتين اون فيت شنو كندير هكا فاش كندوش. الوغ انا مي شفو لي لاف ماكسيموم 2 fois par semaine. الا درت لي بان دويل فاوتوماتيكمون كندير لو بان دويل كنعاود نغسل شعري او الا ما درتش بان دويل كنغسلو اون فوا بار سيمين حتى فريمون الا كان عندي شي حاجه اللي مهمه كنغسلو 2 فوا بار سيمين. اولا جيساي دو فير اون التيرناتيف ديال لو شامبوان سيك ولا لو تالك. واخا قالك لو تالك ما بقيتش ديرو في شعركم باسكو ابارامون il bouche لي بور ديال الكوير شوفولو ما كيخليش شعركم ايطوال. دونك فوالا انا هادي سي ناستوس اللي مابقيتش غادي نديرها. قالك حتى لو شامبوان سيك فاش تشريوه بقاو تشوفوا في لي زانغريديون واش فيه الطالك. هذا باباتيست جو بونس ما فيهش كلوران جو بونس ما فيهش mais les autres faites attention. Donc voilà غادي نوريكم انا ce que j'utilise فوسط الدوش و surtout ce que j'utilise mes cheveux باسكو بزاف كتسولوني على الشعر. غادي نوريكم كاع لي برودوي اللي جوتيليز صراحه فوسط لا دوش. غنوريكم فريمون غير لي كود كار اللي فريمون يستاهلوا. دابا لابري شامبوان لي زوت شامبوان اللي كنستعمل داكشي شي حاجه اللي بانال بلا ما نوريها لكم باسكو الي جوست بانال. دونك نوريكم شي حاجه اللي غتستافدوا منها. دونك فوالا قلبوا كاميرا جيتو لحت هادشي. الوغ لو بلاتي باش كنبدا. Alors كنبداو بلو شامبوان. alors لو شامبوان انا كيوتيليز هاد الايامات صراحه دوبي كي جي كولوري مي شفو هو هذا ريباراسيون جولي رويال ديال دو سونج. صراحه زعما سي با ان شامبوان اوف هذا ديال اوسي ولا ديال كيراستاز ولا سان شامبوان عادي اللي صراحه ما كينشفش ليا مي شفو واخا راه فيه لو سولفات جو تيان فو بريسيزي ولكن ما كيدير لياش لي بيليكول. وانا فريمون باش كنعرف شي شامبوان زوين كينشف ولا شامبوان ما زوينش فكنشوف واش كيخرجوا ليا القشره ولا لا. علاش باسكو انا جو لو كوير شوفولو الفروه ديال الراس ديالي سونسيبل بزاف. الا درت لها شي حاجه اللي زعما كتضرر بزاف كتنوض ليا رمت القشره والهلا يوريكم على حاله كنولي عندكم نبدا نجيب خل التفاح وداكشي. مي صراحه هذا مزيان ما كيدير لي لا قشره لا حتى حاجه. كنحس براسي بالفروه زعما الراس اني با ايريتي حيت شي وحدين كنحس بحال جلات راسي التيغاي مهم ترو بيزار. مي هذا الصراحه زوين مهم نوتري ريباراتور. هونيتمون جو ني كروا با ترو ان شامبوان هو يريباري لي شفو. مي بون الصراحه هذا مزيان و انا خديته من مرجان جو بونس بتيت دو 60 درهم. دونك فوالا هذا الاول. ابري كندوز لوجهي وكنغسلو بهذا ايدروبوست. الوغ بلاتي نجيب الاخر. الوغ الصراحه عندي دو نيتوايون. الوغ سوا هذا تاع بيوغاج باش نهزوها كيفاش بان لكم نتوما كتشوفوا راه باقي فيه. هذا كنستعملو فاش ما كنكونش ماكيي باش واخا راه مكتوب فيه جيل ديماكيون لكن صراحه انا تيعجبني نستافد من الفوائد ديالو فاش ما كنكونش ماكيي. دونك فاش ما كنكونش ماكيي هذا باش كنغسل وجهي. فاش كنكون ماكيي وكنبغي نديماكيي تحت الدوش كندير هذا بالايدروبوس. نتوما كتشوفوا راه ساليته غادي نعاود نمشي نشريه حيت واعر. عرفتي شحال انا هذا راني شريته في العرس ديالي في ديسمبر ورحنا اوني اون مي واكثر وحق الله العظيم داير 80 درهم خديته من كارفور. وتلا كريم ديالو ايدروبوست دابا نوريها لكم ابري باسكو ماشي هي اللي كنستعمل دابا. هذيك فريمون تنستعملها في الصيف. دابا مازال كنستعمل لي كريم ريش ان هيدراتاسيون. دونك فوالا حتى لا كريم ديالو غزاله بزاف. دونك فوالا كان جو سويتش من بين هادو عندكم لو شوا سوا هذا من كارفور سوا هذا تاع بيوغاش. مي هادو فريمون كونو فالور سور اي سون ايبر جنتل على لا بو ما كينشفوهاش. انا راكم عرفتوا ما بوش فيه حساسه. دونك فوالا هادو فريمون جينيو. سينو جيل دوش. الوغ جيل دوش ماشي شي حاجه اللي مهمه وزعما بون مي هذا صراحه سي ان كود كور. جو فولي فريمون فوز ان بارلي. علاش باسكو ديجا لا مارك سي المارك ماروكان اللي كدير دي تروك بيو بدون مواد كيميائيه اكسترا لا مارك ارغاليستا لي نكون عارفين هاد اليامات جو كومونس ا تيستيت لي زويل ديالهم تيستيت
هكا des petits trucs, un savon, etc. Mais celle, je découvre encore la marque, mais de ce que j'ai testé, ça, je peux vraiment vous dire que la marque Swina Bzaf, elle est vraiment très bien. Les prix, je ne les connais pas, donc bla ma tsouloni parce que ma عرفتش les prix, parce que tu can انا وصلني gratuitement, mais راكم عارفين عرام تاع لي شوز يوصلوني gratuitement وما كنوريهم لكمش كاملين وما كنهضرش عليهم كاملين. Donc vraiment quand je parle de quelque chose là, c'est vraiment que كنستعملها. En plus de ça, راه باينه كنستعملها. Donc voilà, هذا تاع Argalista باش يعجبني encore plus, c'est qu'il est hydratant تحت الدوش. ما نحتاجش انني ندير une crème hydratante, كنحس بما بو il est hydraté. و en plus de ça فيها الريحه تاع لا فلور دورانجي اللي كتفكرني في المغرب. واخا انا في المغرب كتفكرني في المغرب، المهم العجب مي فريمون تيعجبني بزاف. دونك فوالا هذا. و لاست بات نوت ليست، الوغ ديما كتسولوني شعري اشنو كندير ليه. Alors pour vous expliquer, انا كنت في فرنسا و j'avais fait واحد لا كامباني بوبليسيتير مع لوريال هير، لوريال ماشي لوريال كوسميتيك الماكياج، لوريال تاع الشعر. و بور الناس اللي كيشوفوا مي زونسيان فيديو فاش كنت كندير لي فيديو ان فرونسي غيشوفوا بلي كاين واحد لا فيديو انها علاقه بكولوريستا. كولوريستا سيتي كوا؟ سيتي واحد لا كولوراسيون سيمي بيرمانونت روز ديال لي شفو. كان عندي لي شفو روز وكنت ديك لا كامباني درتها ان كولابوراسيون مع لوريال. وكنت اشاك فوا كنمشي لوريال كانوا كيعرضوني عند ان كوافور في نيس اللي كنت كنمشي عنده شاك سيمين يدير لي ان سوان مي شفو باسكو اون افي ديكولوري. كانوا صراحه مي شفو ايزافي كرامي وكنت كانوا كيصيفطوني عنده شاك سيمين كيدير لي دو بون سوان، سوان او كافيار، سوان او هادي، سوان وهذه فريمون لي سوان كانوا زوينين. و داك الكوافور انايا الصراحه جمعت معاه وني دوفني تري تري بوت. زعما كان كيتهلا فيا وكيهضرني وكيعطيني هكا شي اسرار اللي ما عارفهمش تو الموند. و il m'a confessé باللي مهم سي الصالون جون لوي دافيد الى كتسمعوا به في فرنسا واللي كنت كنمشي عندهم. كان هما كيخدموا مع بلي غام كيراستاز. وكيراستاز سي واحد المشتقه من لي برودوي لوريال. دونك كان كيخدم بلي كيراستاز. وحنا قلت ليه وريني لي سوان اللي كيديروا لي كليونط وساشون كي تما راه سا كوت شير. لو سوان داير 50 60 اورو دي تروك بحال هكا. دونك فريمون كيضربوك حتى كتنقز. و il m'a dit فاش il m'a montré le soin اللي كيدير لو سوان ماشي لو ماسك، لو سوان فاش كتمشي دير ان سوان لشعرك وراني هذا. صراحه وحق لا لازم سيدي كيشوف سيدي ربي كيشوف فيا وراه حنا في رمضان دابا. جو فو جور كو راني هذا ساشون كو سي ان ماسك كي سو اون غراند سورفاس تما ماشي اون غراند سورفاس مي زعما تيتباع فاسيلمون تقدروا تلقاوه هما براسهم تيبيعوه. وفاش كتمشي عندو اون كليونط كيدير لها هذا. دونك بور فو دير صراحه انايا شحال مرات قولت كنت كنمشي لديسان دو كوافير في فرنسا وكانوا تما تيديروا لي هذا. ولكن اونيتمون زعما الصراحه فيو كو دي كوافور كيستعملوا هاد الماسك ساشون كو سي جوست ان ماسك هذا سي با ان سوان كيستعملوا هاد الماسك وكيعطي ان ايفي دو سوان سور لا كليونط ولا كليونط كتمشي فرحانه. ساشي كو سي ان ماسك كي اكسيلون. وهذا راني جو لو تيست. هادو راه ملافي اوفير هاد لو بو هذا شريتو مي ملافي اوفير ان بو. ومن نهار بديت كنستعمل هاد لو ماسك راه مي شفو بحال عاود حياو. جو سي كي لي بوغي سيليكون ما نكذبش عليكم، جو سي فيه سيليكون ولكن شعركم فاش كيكون ان فيت متضرر دايرين ليه ديكولوراسيون دايرين ليه مزعرينو راه خصكم تستعملوا لي سيليكون زعما بور باسكو سينو سوا غتستعملوا سيليكون سوا خصكم تقطعوا شعركم باسكو تا يوم ديروا الزيوت تا يوم ديروا في لي ماسك راه جامي غادي يرجع شعركم كي الاول. الا كان فريمون واكل الدق شعركم من التحت راه ما غاديش يرجع كي الاول. سي امبوسيبل. الفاس كيما كنقولوا الفاس فاش تيتهرس راه ما يمكنش يعاود يتقاد. غادي نقدروا نبوشيو لي فيسور بالسكوتش وهذا هو اللي يلفي داك ليفي تاع البوشي لي فيسور بالسكوتش. دونك انا راكم عارفيني جادور اوتيليزي لي زويل تنستعملهم هنايا في شعري كامل اون فيت. مي دوك لي زويل سون بينيفيك اونيكمون في البلايص اللي شعري ما متقصفش فيهم. انا عندي هاد لا بارتي هادي هاد البلاصه هادي فين كاين داك لو بلون غير هنا واللي فريمون ماشي واكله الدق بمعنى الكلمه مي الي با اون بون سونتي زعما ناشفه شي شويه. كنحس بلي شويه متضرر واللي كيخليه يبان لكم ديما بريون. وفاش شفتوني في الميتاب بزاوني عرام ديال لي كومبليمون على مي شفو سي انكرويابل وقصتوهم قلتوا لي يسون دو يسون هذا با سي grâce à ce masque là. je sais que غالي نورمالمون داير 500 درهم ولكن انا جي ريوسي ا لاشتي 380 درهم عند جوميا. غادي نخلي لكم لو لين اون بار دانفو الا تفكرت. مي جوميا كتكتبوا كيغاستاس كيخرج لكم. انا خديته ب 380 درهم عند جوميا ساشون كو في الكوافير كيشريوه ب 500 درهم. وهذا البنات خدوه سان هيزيتاسيون. كاين هذا الفيرو الفاتح وكاين الفيرو فونسي في هذا اللون هذا اللون هذا شو هاد اللون هذا بور لي شوفو فان بور لي شوفو لي بحالي لي ماشي الزغبه ما خليضاش.
sinon la couleur هكا foncé les cheveux épais اللي خصهم quelque chose de هذا الا خديتو داك الاخر pour cheveux fins غادي يدير لكم غير يرد لكم vos cheveux lourds en fait خذوا ديما شي حاجه اللي تناسب votre type de peau votre type de cheveux pardon وماشي تقولوا لا الاخر il est plus fort ولا كاملين بحال غير واحد ادابتي لي cheveux épais وواحد ادابتي لي cheveux fins وهذا راه سان ميراكل وحق الله العظيم جو لوتيليز كوتيديانمون بحال كندير ان سوان لشعري ماشي كوتيديانمون زعما شاك فوا ندوش كنديرو صراحه مابقيتش كندير ابخي شامبون كنديرو غير هو باسكو لو ماسك و بليس ريحته زوينه وكيبقى فريمون لونطون انا راجلي دابا دوبي 2 موا بزاف ما ضربتش فيه النص مي عاوتاني ما كنديرش بزاف انا شعري قصير كندير اون نوازات وكنبدا ندير هكا واشنو اللي كيعجبني عاوتاني ندير سكو بحال دابا درتو في شعري وما غسلتوش ديك الساعه درتو في شعري وساليت الدوش ديالي وخرجت وشديت غويس ودخلت دوشت ليه ونشفت ليه شعرو نشفت غويس وطلقتو عاد دخلت انايا يقول راه واحد 20 مينوت عاد دخلت انايا جي لافي مي شفو بطريقه تاع لانفيرسيون بحال هكا كيما قلت لكم في لا فيديو تاع تطوال الشعر وبالماء بارد pour fermer les écailles ou pour gainer le cheveu donc voilà هادي سي فريمون اشنو كندير ودابا غادي نوريكم شنو غادي ندير لمي شفو باسكو دابا راهم عاين شفتهم الوغ كندير ليهم واحد الزويته اللي صراحه جيم بوكو دو شي ارغاليستا والناس اللي غيبداو عاوتاني بارتناريا سي با دو تو بارتناريا سيفتو لي لي برودوي سيرت مي فوالا نهار غتسالي لي غنمشي نشريها هي هادي je vous l'ai déjà montré واقيلا je pense que je vous l'ai déjà montré هادي كندير منها une pompe كنديرها في شعري هادي c'est de l'huile sans silicone c'est de l'huile 100% naturelle فيها خلائط زيوت الا بغيتو تعرفوا بلوس دو ديتاي دخلوا لو سيت argalista باسكو واقيلا داك النهار المهم هاي كيما كتكتب argalista.ma وغادي تشوفوا المكونات و بون غادي نديرها في شعري وغادي ندير ان ماسك وغنوريكم اش الماسك هذا انا درت الزويته و دابا تفكرت واحد لا كيسيون تاعي كتوصلني بزاف هي واش دايره طانينو واش دايره كيراتين واش دايره حيت كتشوفوا بلي شعري فريمون نازل ورطب زعما هكا لي ليس الوغ شعري انا ما عمري درت ليه شي حاجه بحال هكا جامي ليس جامي ما درت ليه اليساج جامي درت ليه طانينو جامي درت ليه كولاجين بوتوكس ما عمري درت ليه شي حاجه بحال هكا كندير كو دي سوان هيدراتون بحال داك البرو كيراتين بحال دابا داك النهار فاش قلت لها لا برو كيراتين سحب لكم الكيراتين الوغ كو لا راه غير داك لو سوان سميتو برو كيراتين حيت فيه واحد 0.02% تاع لا كيراتين الي انفيزي بلا كيراتين اي تو مي ما عمري درت اوكان سوان ليسون وعاد جو كونت صراحه مازال جو بالانس entre soit le protéine pour les cheveux soit tanino المهم عاد غادي نشوف و سي ميم با بور لي فيليسون باسكو انا شعري راه نازل وكنبقى ديما كنتقاتل معاه تندير ليه هكا وكندير لها هكا وكندير ليه الهار مايونيز وكندير ليه الكارلالا باش يدير شويه الويفز donc voilà ما بغيتش ندير ان سوان ليسون pour ne pas perdre donc les petites ondulations اللي parce que déjà ça les lisse ou pour ne pas perdre de volume parce que ونيت راني pour الناس اللي كيسولوا راني زايده des extensions mais elle عقد شعري زعما ماشي pour la longueur uniquement pour le volume باش يبان زعما شعري راه قوي وكثير وهذا دونك دابا لو ماسك اللي غادي نستعمل هو هذا ديال بيوغا سي ان ماسك éclaircissant à l'huile de Nigel que j'adore ou vu que en fait d'abord ma peau elle réagit hyper mal صراحه الحساسيه و زعما ها نتوما كتشوفوا دابا جي با بوطون ولكن كيما كتشوفوا لي سيكاتريس راهم باينين سي نورمال باسكو كنت دابا في الحمام سخون ودرت ان غوماج اي تو دونك فوالا سي نورمال هكا يبانوا لكم كوم سا مي بون راكم كتشوفوا في زعما في الايام القديم تيبانوش دونك مي تحت لابو كنحس بلي كاينين بلي ما بو الي غرانولوز ان بو شتو كنحس بلي ما عرفت كنحس بحال غادي يخرج شي حبيبات دونك ديسك الحمار دونك غادي نستعمل هذا اللي كيمكنني فات انني ندير بحال اون ديتوكس ما بو كيمكنني اوسي انني اكليرسيسي لو تان انني نوحد اللون انني نحيد لي طاج كيمكنني انني نغسر لي بوغ دابا الحمد لله يسون غسرين النهار داك السوان اللي درت عندها لا جينيال دونك فوالا هادشي اللي كاين ابليكيو لو ماسك سي بون ابليكيت لو ماسك تشوفوا بلي عندي حمر وكيدمعوا tout à fait normal parce que le masque ديال بيوغاش il est mentholé ou ça me le fait à chaque fois c'est داك الواحد l'abonné si tu regardes ce vlog big up à toi c'est toi qui dit ناري نروح لسلت بيوغاش وكيشوفطني كي ندير باش نحيدو واش هذاك داك هو ليفي ديالو surtout que c'est un masque qui est censé hydrater resserrer les pores et combattre l'acné donc automatiquement là il agit là كيحرقو كيجبد من الداخل كاع دوك les impuretés c'est normal ما يكونش c'est pas un masque hydratant c'est pas le masque le plus confortable du monde هذا je vous l'accorde كيحرق العينين ولكن اش نقول لكم انا نصبر على اي حاجه باسكو il est efficace donc il est efficace نصبر على كل شيء صراحه efficace depuis des mois et des mois انا كنوري لكم
فريمون واعر الصراحه. دونك دابا غادي نخلي لو ماسك ريبوزي واحد 20 25 مينوت جو بونس. الا ما كنحس به فريمون نشف وبدا كيجبد وجهي، دونك كنحس به هكا غادي نوض نغسلو. ابري غنديرو ان ماسك هيدراتون كيتملك لا في الزنقه، سي انكرويابل بليس ماكله بي انا الفيشطه. بريف جو ديزي من بعد غندير ان ماسك هيدراتون غنوريكم ان دو مي ميور ماسك اللي عندي. مالوغوزمون ما متواجداش لا مارك او ماروك، مي الا كتسافروا لبرا غادي تقدو تلقاوه. صراحه مازال ما لقيتش ومازال ما تيستيتش ان ماسك هيدراتون زوين ابار هذاك تاع غارنيي شيت ماسك اون تيسيو اللي كيتباع في مرجان اللي داير 22 ولا 20 درهم. هذاك واعر صراحه. مي هكا ان فري ماسك كومبو، ان ماسك دو نوي ولا ان ماسك هيدراتون صراحه جون ريسوا با من عند لي مارك، دونك جو نون تيست با نون بلو. كنتيستي غير زعما كنستعمل هذوك اللي ديجا عندي باسكو عندي عرام خصني نحيدهم نساليهم. دونك فوالا خليو نبوزيو هذا نغسلو نوريكم لو ماسك هيدراتون اللي غندير من بعد. دونك كنبان لكم كل حماريت، مي جو بونس كيبان لكم واحد لو غلو في مابو. هاد لو ماسك il est juste génial و j'adore. عرفتو مابو elle est hyper douce. دونك دابا on va venir apaiser la peau و l'hydrater en profondeur. احسن ماسك تيستيت صراحه هو هذا تاع فريش. Voilà, c'est le masque à la rose de chez Fresh, infused with real roses petals, hydrates and tones. Donc voilà, le masque à la rose, on fait des pétales de rose من الداخل. Oui, il est vraiment bien, il apaise, oui, il hydrate, il est vraiment la pose, oui, non. Bon, on a appliqué le masque, je sais, il est un peu dégueulasse بحال هكا ولكن je m'en fous, il est efficace. نخليه 15-20 minutes ونجي نغسلو ومن بعد نساليو بلا روتين لا كريم لو سيروم اكسترا اكسترا اكسترا. الوغ انا حيدت لو ماسك ديالي كيما كتشوفوا glowy skin. D'abord on va attaquer la routine où je ne vous cache pas que je suis hyper fatiguée. Je m'en fais créer à 9h. J'ai pas fait de sieste où il est déjà je pense chez 1h du matin je crois. Donc voilà, il est temps d'aller dormir. C'est mon sérum, le sérum que j'utilise tout le temps. Voilà. Des Sibelia, des pigmentants renforcés, les cannes ou les qui les taches. Donc voilà, نديرو بحال هكا. Donc voilà, كنبقى الماسي بحال هكا حتى كنحس بيه بينيتر مزيان. بعد جاتاك لا كريم هيدراتونط ولا كريم هيدراتونط اللي كنستعمل هاد الايامات هي هادي لا بيوراش اللي اكليرسيسونط. سينون نوريكم هاديك لي كليكوم ديال دي واش لو بورديل. سينون لي كليكوم قبل تاع نوتروجينا هي هادي لا هيدرو بوست كي اوسي très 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 bien. Et sinon, juste après, j'hydrate mes lèvres bleues Coco Riche de Hello Body qui est le meilleur lip balm sur terre, vraiment. Du coup voilà les amis, وصلنا للفان تاع هاد الفلوغ هذا. جيسبر يكون عجبكم. حاولت نبدل لكم على سكو جو في في الايام العاديه، خرجتكم معايا وريتكم ان بون بلان. وصراحه دابا غادي ندير لكم الابديت على الفطور ديال لو ساراي باسكو سي ان اكسلون فطور زعما الصراحه. هو شويه غالي، il est à 370 dirhams par personne ce qui n'est pas donné je vous l'assure. ولكن الواحد هكا مره في الشهر ولا جوج المرات في الشهر الواحد يدوا فيغ بليزير وصراحه يستاهل. لو كادر est idyllique, il est juste magnifique. Le cadre rosel راكم شفتوه في les images. Le buffet il est très très garni, il y a de tout, toutes les sortes de fromages, tout ce qui est saumon etc. Il y a des spécialités libanaises, des spécialités japonaises, les sushis, etc. Il y avait vraiment de tout, Saraha. Il y avait de la bonne pâtisserie, des fruits, des grillades, de la viande de brito qui est grillée comme sur le feu. Donc c'était vraiment très très intéressant. Ou Saraha à refaire. On a besoin de dire à Fatar Mdan Hada. Ma classe c'est découvrir. ما كرهتش je découvre d'autres endroits هنايا في فاس. Si vous avez des cas me conseiller des endroits à des hôtels زوينين اللي كيديروا فطور في رمضان ce serait génial. Donc voilà, j'espère que le vlog يكون عجبكم. الا عجبكم ما تنساوش تخليو لي لي لايك ديالكم وتابوناو لاشين الا مازال ما تابونيتوش ليها. قولوا لي en commentaire كيفاش يكون الفطور تاع السراي، واش ça vous a donné envie، واش vous l'avez déjà testé، شنو هما لي زوتر اندروا اللي كاينين في فاس مثلا واللي تبغيو نمشيو نتيستيهم لكم. Donc voilà, je vous fais des énormes bisous. نتلاقاو غدا ان شاء الله. Soyons au rendez-vous غدا ان شاء الله sur la chaîne بالعشيه pour une nouvelle vidéo. Gros bisous. Bye.